باوع، ترى اليوم جايكم عصبي، ولكم عصبي، ولكم الما يشترك باليوتيوب. وعلى طلعته وروحنا، قلنا لكم بس شني؟ بس 100 واحد علقونا. اشترك باليوتيوب احسن ما نسويك شو اسمه، يلا. طبعا وياكم ابو عافيه، واللي يحب العافية تعال تفضل وياي على اليوتيوب، لا تنسى الاشتراك. قعدت اشتركوا باليوتيوب. هسه صار لي 3 ساعتين ركضت من ذاك اللي جا، حتى تعبت، حتى كرشفش انت. اشتركوا. اليوم عندنا حملة تعزيل، وهاي حماتي تسوي تخم. هاي شنو؟ هاي هيك انت سويتي بيه؟ والله عمي عاشت ايدك حبيبتي. بقلبي فدوى قلبكم، اللي يحبني خي يسوي لي explore. انحضرت من ورا ذول المضغوطين. اللي يحبني يسوي لي explore، فدوى قلبكم، من ورا ذول المضغوطين. هاي جاي يسوي؟ ولكن عايش مسافر في البصه، خطيه تعبان. وشنو جازية؟ تروح فدوى جرني عالي. هذا من ام داك، من ام داك. تحية خاصة وأجمل خاصة وأحلى خاصة، العميد حازم يداوم بالمكافحة، بيته بحي النور من عمار العراق. هذا فد وردة مال الله، ضيفوه، والله تخلوه عالجرح يطيب. نصيحة من عندي، اللي ما يضيفه يخسر. حبيبي. هذه اربعتهم وما انسحب منه يابا، بالعباس ما انسحب، بالعباس ما انسحب.